صحاباتك كاملين تزوجوا وتيعايروك انتي بالبايره، حتى انتي بغيتي ديري دارك وبغيتي ديري ولادك وبغيتي تستقري، جريتي وسبقتي وما خليتي فين مشيتي وما خليتي ما درتي باش تزوجي، ولكن ما سهلش الله. فجيتكم بواحد الدعاء ساهل وبسيط، واي وحده واي راجل باغي حتى هو يتزوج ويستقر يديرو. انا ما تنطلب منكم غير تكتبوا لي الله يرحم لك الوالدين ودعوا معايا شي دعوه الخير. راه دعاء مجرب وقوي وفعال، الا درناه بعد كل صلاه مفروضه ربي اكيد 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 ما غاديش يخيبكم ويرزقكم بالزوج او الزوجه الصالحه. السلام عليكم ورحمه الله، كيف الحال؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو اليوم جيتكم فائده نورانيه زوينه بزاف، وهو عباره عن دعاء قصير اللي غادي تقولوه بعد كل صلاه مفروضه لاي بنت ماده يديها الحنه، او اي بنت كبرات في السن وباقا ما تزوجاتش، وحتى الدري او الراجل اللي باغي يتزوج فكما تيمشي يخطب ولا تيتلاقى مع شي بنت الناس وتينوي معاها المعقول ما تيكملش عليه الله، يا اما بسبب سحر او بسبب تعطيل او سبب عين او شيء سبب من الاسباب. فهنا غادي نلتجئوا لواحد الدعاء باش ربي يفتح لنا الابواب ويرزقنا بالنصيب اللي تنتمناوه ان شاء الله. لكن لطفا وليس امرا اللي ما مشاركش معنا في القناه يشارك معنا ويدعمنا بلايك، وخليوا تعليقاتكم اسفل الفيديو واستفساراتكم حول هذه الفائده، وما تنساوش تضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم اشعارات القناه وكل ما هو جديد ومفيد باذن الله. صلوا جميعا على سيد الخلق، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه ومن والاه الى يوم الدين. كما قلت لكم فيديو اليوم هو دعاء بعد كل صلاة مفروضة، يعني بعد الفجر، بعد الظهر، بعد العصر، بعد المغرب، بعد العشاء، ملي تسالي الصلاة ديالك المفروضة ولا كنتي تديري النوافل تساليهم، من بعد غادي تبقاي جالسة في البلاصة ديالك وقلبك كله إيمان وكله يقين بأن الله عز وجل هو الجبار، هو الضار، هو القهار، هو العاطي، هو المعطي، هو الرزاق، هو الرحمن، هو الرحيم. يكون عندك يقين تام بالله عز وجل ان ربي غادي يفتح لك الابواب وغادي يرزقك الزوج الصالح او الزوجه الصالحه، ضروري من هذا اليقين. طبعا بعد ما تكملي كما قلت الصلاه ديالك وتقراي وتقولي الصالحات الباقيات اللي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر اللي تنقولها دائما بعد الصلوات، وتتصلي على الحبيب محمد بالصيغه الابراهيميه 19 مره، البسمله 19 مره والاستغفار 19 مره، تتهزي كفوفك لله عز وجل وتتقولي هذا الدعاء. خذي ورقه وستيلو واكتبيه معايا: اللهم اجعل صورتي وهيئتي على زوج صالح يأتيني بمحبة دائمة يطيل ليلها ونهارها، يا مقلب القلوب والأبصار. غادي تقولي هذا الدعاء وتكريه 7 11 21 41 مرة على قدر ما استطعتي، حتى 100 مرة ماشي مشكل. وملي تختمي هذا الدعاء غادي تقولي: ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير، ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. وحتى هو كرريه بأعداد مفتوحة، شحال ما قديتي تكرريه كرريه. من بعد غادي تختمي مرة أخرى بالاستغفار وبالصلاة على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وكما قلت نسيت تقولي هذا الدعاء وانت ميقنه بان الله عز وجل هو الشافي وهو المعطي وهو الجبار وهو النافع وهو الضار. وغادي تشوفي ان شاء الله الخطاب تيدق في باب الدار باذن الواحد الاحد الصمد. وبالنسبه للراجل غادي يلقى فتاه الاحلام ديالو اللي تيتمناها اي راجل، وغادي يسهل عليكم الله وغادي ييسر لكم كل امر معطل باذن الله. التجئوا للدعاء، التجئوا للدعاء، ولكن بين الدعاء صلوا على الحبيب، لأن الصلاة على الحبيب تطيب القلوب وتحقق المستحيل. هذا كل شيء لليوم. إذا عجبكم فيديو كالعادة ما تنساوش ديروا شير، نشروا الخير بين الناس، فالدال على الخير كفاعل. ما تنساونيش من دعائكم،
وكتبوا لي في التعليق الله يرحم الوالدين. هادشي اللي طالبه منكم، لاني ما تنبيع ما تنشري معاكم حتى من اليوتيوب، راه ما تنشد منه حتى ريال. بالنسبه للبنات اللي تيقولوا هي غير مطلعه عليكم ولا تتشعوذ عار باش تطلع المشاهدات وتخلص، انا راه ما تنتخلصش الناس، ما تنتخلصش لحقاش ما عنديش مشاهدات كثيره. ورغم ذلك انا تنبغي نفيدكم في وقت الفراغ. تنقول علاش لا من قدم شي حاجه للبنات والرجال. ربما وعسى بعد عمر لا ندري شحال بقى لنا في هذه الحياه نموتوا، وهاد الفيديوهات يبقاو لينا كعمل صالح ينتفع به الناس ويدعو لنا في ظهر الغيب. هادشي اللي كاين البنات، ونتمنى يوفقكم الله وييسر امركم. واي بنت مازال متزوجات الله ييسر لك، والله يرزقك الزوج الصالح اللي تفرحي به ويحطك تاج فوق راسه باذن الله. القاكم في فيديو قادم ان شاء الله مع موضوع جديد، فكره جديده وسعاده جديده. احبكم في الله، الى الملتقى. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.